السلام عليكم اعزائي عزيزاتي، فرحانه باش نلقاكم فيديو جديد. هذا النهار غادي يكون فيديو مختلف، ما نبداوش معكم من الدار ولكن غنديتو معكم من الخرجه ديال الدار، يعني من الدروج. غادي نديكم معايا لواحد المحل اللي هو زوين، فيه مواد زوينه، مواد ديال التنظيف وبزاف د الحوايج اللي غتكتشفوهم فاش غنوصلوا لهذا المحل. هذا المحل الميزه ديالو هو انه فيه لي برودوي ما بين 5 دراهم و 10 دراهم، وهذا الشيء كله غادي يخليكم حتى نوصلوا للمحل وغتكتشفوه. البنات اليوم ما بديتش معكم من الصباح. المهم دابا غادي ندخلكم معايا لواحد المحل هو فيه منتجات كي كتشوفوا ب5 دراهم ومنتجات ب10 دراهم. غادي نوريكم كل حاجه وشنو كاين تما كاينه، ونقول لكم خلاص الاثمنه راه باينين. هنوريكم 5 دراهم بوحدهم، 10 دراهم بوحدهم. دابا غنبداو بالمنتجات نتاع 5 دراهم. كي كتشوفوا وزيد احنا هذا سلطان داير ب5 دراهم، لاباط هانتوما كتشوفوا. لا ما تبقايش تقولي 5 دراهم حيت كلشي 5 دراهم. 5 دراهم. هادو لاباط الاندومي. هنا الطون، انواع ديال الحوت. عندنا هذا يمكن مقاطع ياك ملقطه هذاك البرودوي اللي هنايا كي كتشوفوا ديال التنظيف. هذا واحد سانيكروان بريحه العود، وجا هذا جافيل وسانيكروانيت. هادو اللي فوق كاع لي برودوي ديال التنظيف، والفوق كي كتشوفوا لي برودوي ديال الكوزينه بحال البابيي، الفيلم اليمونتير، بابي الومنيوم. هادو قريبات ديال الماء، هادوك لي بونج نتاع سميتو. وفوق لي زيسوي بحال البابي اللي كنحتاجو في الكوزينه، والرولو اللي كنحطو في الطبله كيهضروا. هادو لي برودوي ديال لا باتيسري الحلوه، كاين كاوبيل، كاين هادي الباكيه ديال الرفيعه سبوله. المهم كاينين انواع. هادي خميره فوق. عندنا هنا الزبده، كاين لي بات كي كتشوفوا، يعني داكشي مقسم. وهنا لتحت طحين وسميده سكر كلاصي. كي كتشوفوا هنايا كاين هذا السميده الفينو، سميده الشعير. تما كاين سكر كلاصي. هذا كاين فورس الرطب، وكاين حتى الفورس الحرش هنايا. هذه السميده ديال الذره اللي كيبغي يدير هذا اللي تيبغي يدير الحراشات ديال الذره. هنا كي كتشوفوا كاينين هاد القريعات المعطرات زوينين، منها ديكوراسيون، منها معطر. هذا ديال الفخاز. نشوف نشم بعدا الريحه. فيه ريحه زوينه. كاين ديال الفخاز وكاين ديال التفاح. خذي منو شي. غناخذ انا هادي ديال الفخاز وناخذ نشوف بعدا شكون فيهم غادي تعجبني لاغون ديالو. ناخذ ديال الفخاز. صور فين عندك اشكال. هادو بطيطات ديكوراسيون هذوك كاينين. خلاص هاد القرعات ديال الماء زهر الثوم ديالها 5 دراهم. هاد الزليفات هادو بالنسبه اللي كيبغي يدير لباسه. سيري شوفي دوك الزليفات راهم عجبوني، راهم حطي داكشي، حطي دوك الكيسان. سير راه زليف كبر ديك الجهه. هادوك لا البويض زوينين. دابا انا نبقى نوريك. انت توريني مالك، انا مش انا حاجه توري عليك. هنايا هانت البوكا مشماش. شويه د الكيسان هادوك دايرين 5 دراهم. شوفي هادوك انا ديالها. عجبوني هاد الكويسات. غادي ناخذ وحيد. خذي جوج. ناخذ جوج. شمتيني. نقول لك تاخذي على راسك. خذي هادوك ليك وخذي هادو للدراري هما. فين هما هادو؟ واحد. لا خذيهم بجوج فيهم اسبرو. هاد لي سيركل. لي سيركل واخا. ها باباك شرا لكم لالا مثلا تبقاو تشربوا. ماما نخلص. انا نبغي سير نشوفوا شنو كاين اخر داخل. هانتوما اللي كيبغي لا ديكوراسيون لا كويزين كاينين هاد لي باني هادو دايرين لهم 5 دراهم. مسطره. هادي الشعريه ديال الصفار. خلاص هاد لابارتي ديال لي بلاط. هنا العدس اللوبيا.
البخور، الجبانة، يعني كاين كلشي كاع الحاجات اللي الكاشير. السواك. هادو لا ديكوراسيون بالنسبه اللي كيبغي يدير داكشي ديال الكاطو. هيا الفرنيسال، الزيجلان، الزبيب، مايزينا، شباكية. الكاطويات. خذي شي وحدة. نور نور، ناخذ لك هذا انت الادريس نعم فيه شوكولا وايت. نعم ماما تاخدي شوكولا وايت. ماما تاخدي واحد من شي حاجة. شنو هي ماما؟ هما اللي غنقدر عليهم جايه انا. كاينة ديال الفواكه. كاين هادشي ديال الماعن ماما. هنايا في الوسط. كيف كتشوفوا واحد العلاقه اللي بغيتهم هما كاع ما بين هي. هما دوك فيهم جوج، راهم فيهم جوج. جابوا لي جوج. شو تقدري تلقاي ديال 4 تمايا. انا نسولو هو يقول لي كاين ديال 4، يعني ديك النهار لقيت ديال 4 دابا كاينين هي ديال جوج. سيدي عافاك هادو اللي كيتوصفوا فيها كاينين ديال جوج ما كاينينش د 4. الزمانه هما لقيتهم لك، هما دوك شتيهم. شفتوهم. ناخذ هاد الشكل هذا وهاد الشكل هذا. ماما بالنسبه لهادو عنده الزيج اولا الخشب اولا المهم صباغه الزيت تيشدوه مزيان. انا ديجا خديت وجيت باش نعاود نولي ناخذهم. كاين هكا وكاينين الكبار فيهم غير جوج. الدرهم زوينين. شنو داكشي؟ هادو قطاعات ديال الكاطو ديال الحلوى كاينين ب5 دي دراهم. سابان. فيهم شكالات، كاين بزاف د الشكالات. هادي شحال فيها ب5 دراهم زوينين. كاينين هكا ميكا ديال الطبله، معلقه والموس والفرشيطه اللي بغى يخدم لوليداتو. هادو ديال الشوكولا اللي كدير فيه الشكلاط معمر. شنو خديتي؟ هذا دوا البرد. دوا البرد كنديرو. دي ودي معاك الباكاسي، كيجيو مخلطين بجوج زويونين. كيجيو مخلطين بجوج زويونين. صافي باش نديرو بصاره. كاينين هاد الشميعات بالنسبه اللي كيبغي الشميعات هما كاينه وحده في الزرق ومعها الغوص. كاين الموفول سبور. كاينين هاد لي زوتي د بريكولاج بحال هادو. شنو هذاك؟ شنو هذاك؟ هذا سكور جو كخوا. ماسترو. ديال الروبينيات. الروبين. يعني كاع داكشي اللي غتحتاجوه كاين لي دونتيفريس، الشيته ديال الزربيه صغيره. يمكن بزاف الخيوطه، الباندات، هادو لي بوندو ديال الشعر. صراحه هاد اللهم في المدينه راه دايرين 100 واش خديتها النور 160 يمكن. 160 ريال. هنا دايرين 5 دراهم. راه فيهم شكيلات زوينين صراحه الله. الصباغه كاينه، الصباغه كاين كاع داكشي اللي غتحتاجوه كاين. مقيدات، هادو الزيوت، حتى هاد الزيوت 5 دراهم ياك. شوف لي زاغوم كاع داكشي اللي هنا 5 دراهم. هادشي اللي هنا كله دابا اللي وريتكم 5 دراهم. لي ستيك هادو ديال الدراري الصغار، اللوحه فيها الحروف من اللور كتكتبوا بالفتح، فيها الفتح ديالها معاها. المرايات، يعني كاين بزاف د الحوايج. دابا غندوزو للجهه ديال 10 دراهم نوريكم شنو فيها. هنا كيف كتشوفوا كاينين هنا لا بارتي ديال 10 دراهم. راه فيها لي شامبوان، لي برودوي ديال النظافه، فيري هادو خلاصي تحت جافيل. الماء هنا لي باني بالنسبه هادو ديكو بالنسبه اللي كيبغي يغرس زعما. هادو سليلات زوينين هانتوما ديال 10 دراهم صغيورين ومعطر. هادو لي لانجيت التنظيف، لي بيسكوي، هادو لي كوكيز. هادو داك هي دايره ب 10 دراهم الا جاوكم الضياف. المهم هنا الشكلاط كيف كتشوفوا، الخل، كاع لي برودوي صافي باش بارك. المهم نتوما المخللات، الخل، الماء الزهر، كلشي كاين كاع الحاجه. الشوفان، اي حاجه زعما بغيتوها لي جو اي حاجه. المهم نخليكم حتى نسالي التقديه وديك الساعه نرجع لكم نشارك معكم شنو خديت.
شتي هادي شاريه الصينيه ديال الروز دايره ب 10 دراهم. شحال هي الصينيه ديال الارز ماشي ديال الطحين البيض، فيها 4 دايره ب 10 دراهم. لا جات بالنسبه اللي بغا ينظف. وهذا هادي ديال الكرافه مزيانه فيلم اليمونتير والبابي. يلا حنا وصلنا. لابقاش بديت نجلس دابا من بعد ما رجعنا من عند المحل اللي ديناكم ليه. ما نشارك معكم المشتريات ديالي. هذا اللولو خلاص راه غني عن التعريف، كتقطعيه الا بغيتي في الثلاجه ولا لي بلاكار الرونجمون باش كتبقى لك بلاصه نظيفه. نشارك معكم المشتريات اللي شريت كامله. خديت هذه باكيه ديال الخماره معاها هذه الحيده دايرينها برا، راه ديجا شاركتها معكم في واحد الفيديو ولكن ما كتبش تحت. وهذا برودوي ديال التنظيف رانا وريته لكم ديجا. وهاد الكويسات هادو اللي شاركنا معكم. هاد جوج كباسلات زوينين الصراحه بالله، هكا لي خويساك ولا الكونفيتور ولا اللي بغيتو. هاد الكويسات هادو خديناهم ب 10 دراهم. خديت هذا واحد ليا وواحد الزوج ديالي. وهاد القريعه ديال الكونفيتور حتى هي دايره 10 دراهم، دايرين معاها هاد المايونيز صغيره. هذا راه وريتو لكم قبيله ديال 5 دراهم. وهادو اللي قلت لكم بغيتهم على ود التعليق صراحه الله الديكور ديالهم زويون. الا بغيتو دابا نشارك معكم نحل لكم وحدات شوفوهم كي دايرين. هذا داك المعطر اللي وريتكم فاش تبغيو تحلوه كتحيدوا له هذه. غنوريكم كيفاش كتحيدوا له هذا البلاستيكه باش كيولي خدام. يعني دابا كيكون مازال ما خدامش. هو في الاصل دايرين فيه 12 اورو 99 ياك 12 اورو 99 13 اورو يعني 260 ريال. 260 انا خديته ب 5 دراهم. يعني هو لو بري ديالو فيه مي انا واخداه ب 5 دراهم. كاين هكا فريز صراحه الريحه ديالو زويونه. كاين فريز وكاين عطيو باش نمو هكا تشمو. كاين فريز وكاين تفاح. انا عجبتني الريحه نتاع الفريز اكثر. وكل واحد والو ديالو. خديت هذه باكيه سنيده لان ديجا باقا ليا باش نصاوب معكم واحد الشكل ديال الكاطو غدا، ماشي غدا الفيديو الجاي زعما. المهم في الفيديو اللي جاي هذه باكاسي وخلاص هذا الفول وهادو لي غازوار. المهم هادشي اللي خديت انا شاركته معكم. ونقول لكم بسلامه. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم للقناه ديالنا، وبالفضل ديالكم حنا كنوصلوا. وبالاكيد ان العائله ديالنا بدات تكبر، وهادشي كله بالفضل ديالكم، بالفضل البارطاجات اللي كتبارطاجيو لي فيديو. كنتمنى انني نفعلكم ولو بالقليل، وانكم تخرجوا من الفيديوهات ديالي باستفاده. وان شاء الله غدا بغيت بعدا كاين نسولكم واحد السؤال، كنتمنى انكم تخليو لي الاجوبه ديالو في التعليق. بالنسبه للناس اللي باغيين ديكور الفرونسي لوليداتهم اولا ديكور لونجلي لوليداتهم اللي باغيين وليداتهم يتعلموا فرونسي اولا لونجلي، غنبقى نحط لكم فيديو بار سيمين. الا كنتم مهتمين غيكون فيديو واحد لونجلي وواحد فرونسي، يعني غيكونوا سيباري. الا كنتم مهتمين بهذا الشيء كنتمنى تخليوه لي في التعليقات لتحت. ما تنساونيش بلي بوس بلو وبارطاجيو بطبيعه الحال الفيديو، ونخليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.